فهمتني؟ يا جماعة الخير، السلام عليكم. هم لك باش الله يبارك qualité، هم لك باش qualité الله يبارك. صوروا كل الصور دي كذا سلعه كما نقولوا سلعه وسمه. هم ب 10 مليون راح خير على روحك، كيف هيدي لا 12 لا 13 لا 14، 10 راح خير على روحك. هاي الريحة ما يباتش ها، الله يبارك سلعه qualité كل شهر، صوروا كل شهر. شوف ربي يبارك، شوف شوف ربي يبارك، ها كيف ريموت، ها ربي يبارك باش عيادي كلش. وراحوا الزوار عم يقولوا احنا ما عندناش بلايد، روحنا كبش ريمون ب 10 ملايين، ها كبش ريمون ب 10 ملايين، خير على الله، ها qualité كلش، ها سيد سيد، ها يا جماعة، ها يا جماعة الخير، ها الله يبارك باش الروامل، ها سلعه دخل جديدة اليوم، ها الله يبارك، ها طيب هذا مزال. ها يا جماعة شوف، ها كيف صورتي الله يبارك، شوف كيف الله يبارك يعني. لا هذا كاردون. ها؟ لا c'est bon c'est bon. كيف صورتين كلها. c'est bon. ها يا جماعة الخير، هاي كيفاش عيادي ربي يبارك، couleur كلش، ها قرن couleur كلش، ها خير على روحك، ها شوف، ها يا جماعة الخير، راكم تقولوا ما عندناش ماشي غالية، لا 14 لا 13، 10 ملايين الله خير على روحك، 10 ملايين هناك يا ترى الدنيا بور، ها بلا ميزات، هاي كيفاش عيادي couleur كلش، غير كلش، شوف بس بس، ها ربي يبارك، شوف الله يبارك، ها كيف هكا؟ مرحبا بكم والسلام عليكم. زيد.